مره تانية في القناه بتاعتي. النهارده عايزه اوريكم ازاي تقدري تعملي البيربلي كات سموكي ايز خطوه بخطوه. لو عجبك اللوك ده ولو عايزه تعرفي ازاي تعمليه تابع الفيديو للاخر، وما تنسيش طبعا تديني لايك كبيره جدا وتسبسكرايب للقناه. قبل ما ابتدي هحط سوليتيب على الكورنر بتاع العينين علشان الخط يبقى شارب ونظيف. وبعد كده هحط الاي شادو برايمر بتاع اربن ديكاي على جفن عيني كله علشان الالوان تبان اجمد وعشان الاي شادو يثبت على العين. المره دي عشان اختصر في الوقت انا حطيت الفاونديشن اوريدي، والماركه اللي انا استخدمتها هي ماكس فاكتور اللي اسمه 3 in 1. اول خطوه هعملها هحط الاي شادو الموف الفاتح ده من باليت كات فون دي اللي اسمه ميوز، وهستخدم فرشه الدمج بتاعه سيجما اللي رقمها A35 وهحطه على كسره العين بس. تاني خطوة هستخدم فرشة الدمج من سيجما اللي رقمها A25 وهحط اللون الموف الغامق ده على الاوتر V بس، الـ V اللي بتبقى بره العين، وهدمجها مع كسرة العين بالراحة. وتالت خطوة هستخدم فرشة سيجما رقم E45 وهحط اللون الأسود ده على الجزء الخارجي خالص من العين، آخر طرف في العين. ورابع خطوة هستخدم فرشة سيجما الفلات اللي اسمها E55 وهحط اللون البينك ده اللي اسمه Love من باليت كات فون دي على جفن العين المتحرك كله. وعشان اهايلايت الجزء الداخلي من العين هحط افتح لون عندي في الباليتا اللي هو اسمه سكال، وده لون شامبين فاتح هحطه في الكورنر بتاع العين اللي جوه. وبعد كده هستخدم الايلاينر بتاع لورا ميرسير الكيك ايلاينر وهرسم خط تخين. وبعد كده هملح وجبي وهستخدم الباليتا بتاعت انستيزيا بيفرلي هيلز وهستخدم اللون اللي اسمه ابوني. Mata.
وبعد كده عشان اهايلايت تحت الحاجب هستخدم نفس اللون اللي استخدمته لكورنر العين اللي هو الشامبين اللي كان اسمه سكال، وهحطه تحت حواجبي. هبتدي من الجزء اللي فيه القرش، مش هخش لجوه قوي، وهكمل اللون لاخر طرف الحواجب. وبعدين هركب الرموش اللي اسمها ايكونيك من ماركة هاوس اوف لاشز. وبعد كده هملى العين بكحل اسود، واللي انا هستخدمه المره دي بتاع Urban Decay اللي اسمه 24/7 والشيد اسمه زيرو. وعشان اخلي خط الرموش اللي تحت يبان سموكي، هدمج الكحل اللي انا حطيته باللون الموف الغامق اللي انا استخدمته اول مره بفرشه بنسل من سيجما ورقمها E30. وعشان اكمل اللوك هحط ماسكارا في الرموش اللي فوق والرموش اللي تحت. الماسكارا اللي هستخدمها بتاعت ماكس فاكتور اللي اسمها فولز لاش افكت. هستغنى عن البلاشر في اللوك ده وهستخدم بداله البرونزر بتاع اربن ديكاي اللي اسمه بيكت، وهحط بس على خدودي. وبعد كده هستخدم بودرة الإضاءة من أناستازيا بيفرلي هيلز اللي لونها ريفيرا، وهحطها على عظمة الخد وعظمة الأنف وكمان على الجزء العلوي من الشفايف. ودلوقتي هخلط لونين الروج دول من ماركة MUA اللي اسمهم كوكي وترانكواليتي، هخلطهم على الباليتة بتاعتي وهحطهم الاتنين مع بعض على شفايفي. وده اللوك النهائي، يا رب يكون عجبك.